سلام صحاباتي، واش راكم؟ ça va؟ اليوم جبت لكم وصفة la purée بزاف شابه بكريمه ولا اروع. bon نبدو هنا بالبطاطا. بعد ما غسلتها وقطعتها الى دوائر متوسط الحجم، voilà كيما هكا بهذا الشكل اللي تشوفوا فيه هنا. يعني غليت الحليب وغادي نحط فيه البطاطا تاعنا، voilà كيما راكم تشوفوا هنايا. برك نحطوها غير بشوية باه الزيت تاعنا، عفوا الحليب ما يفيضناش. هنا عندي قرصة تاع الملح مع قرصة تاع فلفل اسود ونحركوها مليح. لازم الحليب يغطي البطاطا نتاعنا، voilà كيما هكا صحباتي. bon هنايا نبدا نحرك فيها بالملعقه باه البطاطا تاعنا ما تلصقناش. هنايا جبت ال plat margarine ولا الدهان كيما تحبي نتيا، انا دهنت البلاطو تاعي margarine، voilà هنايا باه ما تلصقناش في ال plat تجي شابه. نروحو نشوفو البطاطا تاعنا الى طابت. voilà هنايا راني نمس فيها بالموس بعد ما طابت. نروحو نجيبو الصفايه كيما كنتو تشوفوا هنايا ونستفوها في ال plat تاعنا كيما هكا. حاجة ساهله توجد في 5 دقائق. bon هنا ستف تاعنا البطاطا نتاعنا هنايا مليح، voilà راح تجي بزاف شابه صحابتي بزاف، نتمنى تجربوها. هنايا بعد ما صفيت البطاطا راح تبقى لنا الحليب تاعها، نزيد ملعقة تاع المارغرين او الزبدة. voilà هنايا المارغرين تاعنا بعد ما طاب دابت، هنايا نزيدو الجبن المثلثات ولا الجبن المربع ولا الجبن تاع الباطا اللي عندك ديري صحاباتي. voilà ما تتشرطوش. ونزيدو زوج مغارف كبار تاع المايزينا، ولا ما عندكش المايزينا ديري الفرينة تاعك عادي صحاباتي، ما تتقيدوش باي حاجة، راح تجيكم بزاف شابه، نتمنى تجربوها. هنايا نخلطو مليح، نخلطو البارد في البارد كيما كنتو تشوفوا هنايا، نخلط مليح بهذيك المايزينا تاعنا ما درناش تكتلات. voilà حركي مليح صحابتي كيما تحبي، حاجة بزاف شابه. هنايا نشعل الغاز تاعي ونبدا نحرك مليح. هنايا راني نزيد في الجبن تاع الشيدار ولا الجبن المبشور ولا اي نوع تاع عندك عادي، ولا قاعدة ديري الحبة تكتفي به وصاي. هنايا حركي مليح باه la sauce تاعك ما تلصقلكش في الطاجين تاعك. هنايا زدت قرصة صغيرة تاع الملح، قرصة صغيرة تاع الحرور، parce que الملح ما كترش، déjà الحليب اللي ولدت فيه البطاطا ولدت فيها الملح والاجبال يجوا مالحين. voilà هنايا بدات تعقد معايا، déjà شوفوا الفقاعات راح نحيها من الغاز ونديرها فوق البطاطا نتاعنا. d'accord صحاباتي، donc خلطي على الاقل من مهلك. هنايا جبت la sauce تاعي وراح نديرها فوق البطاطا، راح تعطي واحد الذوق للبطاطا نتاعنا بزاف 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 شابه، نتمنى تجربوها. bon هنايا بعد ما وزعت voilà بعد ما وزعتها راح نحاول ندير الجبن المبشور في كافة الأطراف. bon هنا بعد ما خرجتها من الفرن جات بزاف بزاف شابة. شوفوا لي برك داك المنظر تاع البطاطا المجمرة. هنا راح نقسمها معاكم باه تشوفوا كي جات. شوفوا كي جات دايرة بنينه، ديك la sauce grave بنينه. انا راهي حامية، قربتها لكم من الكاميرا باه تشوفوا واحد المنظر وواحد الريحة صحاباتي بزاف شابه. نتمنى تجربوها وشهيه طيبة.